السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. جميع الشواطئ المفتوحة النهاردة أمان وجميلة جدا، روحوا جميع الشواطئ المفتوحة. حالة البحر النهاردة الموج هادي ومنغم ومية مفيش، تحس إن احنا في نص صيف أصلا مش في آخر الصيف. روحوا من جميع الشواطئ المفتوحة، أم الرخم وروتس وجميع وزمردة وغزالة بصوا كل شواطئ الأبيض المفتوحة جميلة. تقدروا تروحوا جميع الشواطئ المفتوحة. الشواطئ الداخلية طبعا جميلة وأمان للأطفال، والشواطئ الخارجية ممتعة جدا. أتمنى لكم يوم جميل وسعيد. كان معكم أبو حنين من مطروح، ومن أجمل بلاد العالم الساحرة مطروح. هي فعلا ساحرة، بس تكون ساحرة أكتر بوجودكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.